السلام عليكم طلاب مرحلة السادس العلمي، شلونكم؟ يا رب تكونون بخير. هذه المحاضرة راح تكون المحاضرة الثانية لإيجاد قيم x و y. بعد ما تحدثنا بالمحاضرة السابقة عن الحل المباشر لإيجاد قيم x و y، بهذه المحاضرة راح نتحدث عن حالة أخرى لإيجاد قيم x و y، واللي راح تكون عبارة عن الكسران المترافقان أو الكسران الاعتياديان. هنا صيغة السؤال أكيد نفس اللي متعودين عليه، إنه جد قيم x و y الحقيقيتين أو جد قيم x و y اللي تنتمي ل R. ومثل ما اتفقنا إحنا، إذا يقول لي ال x و y حقيقيتين فهي نفسها إذا يقول لي تنتمي ل R، العبارتين يعطوني نفس المعنى. زين، شنو معنات إنه حقيقية وشنو معنات إنه تنتمي ل R؟ معناها ما تحتوي على I. كل قيمة حقيقية أو تنتمي ل R معناها ما تحتوي على I.